واحد النهار كنت راكب بيكالا في كازا وطالع عند la famille، وصلت لشارع بنو سينا بالضبط، شارع بنو سينا، وانا غادي لشارع غاندي، قبل من شارع غاندي تقريبا حدا stade d'honneur. واحد السيدة وقفت انايا، وقفت واحد السيدة راكبه طوموبيله ودايره فولار، ولات توشات لي الرويضه، درتها وانا نلقى الرويضه عواجت. يعني الحمد لله انسان ما طرا ليه والو، الصحة هي المهمه. كانت واحد station ديال l'essence وكان بحال ال rond-point، واخا ال rond-point ما كاينش، كتروطوار كتوقف بين ما تعاود الدور. صافي وقع اللي وقع ويت نزل. انا ما عمرك تزرب، راه واخا كيكونوا الناس ما كيقولوش لك اسمح لي في ال circulation، راه غتلاقى مع واحد الناس زوينين. انا تانا واخا ما عندي والو في جيبي، يعني déjà ال cycliste ديك البلاصة كلها فيها الفيلات، يعني واخا يكون عندي الفلوس، يعني باش نتم غادي نقلب على ال cycliste خصني نمشي حتى ل Beauséjour. يعني طرا اللي طرا، يعني العذاب كاين، à part تصايب الرويده بشحال العذاب كاين. تم غادي جار ديك البيكالا، صافي تخرج من عند الله لقيتها مصوابه. يلا انا راه ماشي من داكشي ديال sauvage، تشي ضربتي لي الطوموبيله حكا ما تحكا. قالت لي تسنى تسنى، عندها وليداتها في الطوموبيل، قالت لي حضي لي عافاك الطوموبيل والوليدات. مشات لواحد guichet، رجعات تيرات فلوس، مدات لي 200 درهم. خلينا نمشي للبكا والشكا في البلا ملي كيتلاقى الزوين مع الزوين. مشيت عند ال cycliste، جريت البيكالا واحد لقيتها غير 2 متر 3 متر، واحد لقيت وانا نلقى البيكالا، بديت كنصيب الرويده بيديا. وحق الله ماشي نصبت عليها في ديك اللحظه، انايا بانت لي البيكالا بحال خاصها، راه ملي كتعوج الرويده راه خصك جانطه، جانطه ب 70 درهم، عمرت السلوكه ب 70 درهم، ال pièces ديال البيكالا تغلى، راه ماشي نصبت عليها. عطاتني 200 درهم ديك اللحظه، بان لي هذاك هو الثمن. اذا ديما الناس الزوينين غادي يكونوا وباقي الناس الزوينين، والله الا لقينا ما احسن منا الله يعمر لها الدار. ففي ديك اللحظة انا كيبان لي عوضاتني، وكما قلت لكم البيكالا كانت عندي من النوع ديال دوك الرويض رقاق وسهل الله، يعني هي البيكالا راه الرويضه بانت عوجه، ولكن انا ملي كنت غنبقى جاره حتى Beauséjour من بنو سينا، واحد لقيت ملي مشيت واحد 4 متر 7 متر ولا مع راسي وانا نقول بلاتي ونحط الارض، كنت كنقعص فيها بيديا من هذا الشيء وكنقلب. يعني خدمت l'expérience ديال السنين ديال بيكالا، يعني التجارب ديال ال cycliste كتشوف هذه، وفعلا سهل الله ديك الجانطه بقيت معاها صافي. في الاخر مشيت عند ال cycliste دريسيتها ب 20 درهم، يعني 180 درهم جاب الله. وديك السيدة انيقه ما عاوداتش معايا الهضرة، قالت لي الغلط ديالي. وكاين شي وحدين والله تيبقى ولا باس عليه عنده طوموبيله يقول لك شنو هو انت الغلط ديالك ولا شي واقف يردك انت هو ال fautif. اللهم الانسان ديما صبر، واخا نشوف شي واحد هو ال fautif، وانني واحد العام ولا السنين وانا كنتلاقى بناس اللي ما كيقولوا اسمح ليا وهما غاديين في غلط، نصبر، راه غير تلاقيتي معاهم من عند الله. اما راه كيف ما هما كاينين بزاف حتى الجهة الاخرى فيها بزاف ديال الناس كيعرفوا المعقول وكيعرفوا الحق شناهو.